المديحة دي. أمدح في عذراوبة الوئاس حعاشية مع بكرة بأعلى صوتي وأقول طوباكي أيتها العذراء بحق أننا نعطى وننال تلك الخيرات المنتظرة إذا سحنا بالصوت العالي طوباكي أيتها العذراء تقدم نحوك غبريال وأعلن صوته بالبشرى وأعطاك السلام وقال طوباك أيتها العذراء. برضو عشان نبقى واخدين بالنا دايما المدايح بتاعت كاك أو معظمها ماشية أبجدية، ألف أمدح بحق به تقدم ته، غالبا الثه بيفوتوها يبتدوا بالجيم لحد الياء. فهتلاحظوا الحاجات دي في مدايح كياك كتيره بتساعد الشخص ان هو ايه يحفظ، يعرف البيت اللي جاي ايه، يشوف الحرف اللي وراه فيعرف البيت اللي وراه. فعشان كده تلاقي معظم كتبوا المدايح العربي حتى القبطي ماشيه برضو ابجديه. جف أحشاك حمل باريك كما قال أهل الخبرة إن الرب الإله يسكن فيك طوباك أيتها العذراء حلو هو اسمك وعظيم وتتحير فيه الفكرة ولم يبلغ إليه حكيم طوباك أيتها العذراء خرج آدم خارج الفردوس وصار كئيبا في حسرة وعاده الرب القدوس طوباك أيتها العذراء عم ظهري جميع وانا سكران شارب من تلك الخمرة ومادح في أم الديان طوباك أيتها العذراء رتل فيك الفخور وسماك زهرة عطرة وأخبر عنك في المزمور طوباك أيتها العذراء ذل آدم وبقي مأسور ورجع بابنك ثاني مرة إلى رتبته فرحا مسرور طوباك أيتها العذراء سبق وتنبأ حزقيال وقال ياتي ذو القدرة ويظهر منك فعقب الأجيال طوباك أيتها العذراء شهد ميخا وقال الجبار يأتي وتكون النصرة ويقوم الله على الأشرار طوباك أيتها العذراء صرخ داود بصوت حنون وحرك أوتره العشرة أحب الرب أبواب صيون طوباك أيتها العذراء ضلل إبليس آدم وأغواه فأكل من تلك الشجرة وأتى ابن الله وفداه طوباك أيتها العذراء طأطأ الرب سما السماوات وجاء إلى الأرض قفرة تشبه هو بالمخلوقات طوباك أيتها العذراء ظهر من بيت داود البر وشفانا من كل مضرة وعرفنا سر الأسرار طوباك أيتها العذراء عيت وأنا أطلب تفسير ولم أبلغ شيئا بكثرة سوى تمجيد ومدح يسير طوباك أيتها العذراء غير المرء كيف رأوه خالق ما يرى وما لا يرى
كيف أهل العالم صلبوا طوباك أيتها العذرة، فعلوا الشر ومسكوا البر وصلبوه القوم الكفرة، وصار لهم الخزي مع العار طوباك أيتها العذرة. قال إني واضع في صهيون صخرة شكي وحجر عثرة، عثروا فيه وقد سقطوا طوباك أيتها العذرة. كنا في رق المكر تحت عبودية مرة، وابنك صيرنا أحرار طوباك أيتها العذرة. لبست حلة من الأنوار صرت يا مريم شجرة عظيمة حاملة الأثمار طوباك أيتها العذرة. موسى رأك فوق جبل الطور شبه العليقة الخضرة مشتملة بشعاع النور طوباك أيتها العذرة. نفينا وعدمنا الخيرة ورجعنا بابنك ثاني مرة إلى الفردوس أرض الميعاد طوباك أيتها العذرة. هزم ابنك حيل الشيطان وصار له الغلبة والنصرة، وقد فرح أهل الإيمان طوباك أيتها العذرة. وجدت نعمة وقد نلت فرحا مع بهجة ومسرة، ووصفك يعلو على مقدرتي طوباك أيتها العذرة. لأنه ظهر منك ينبوع حلو أيتها الصخرة، اسألي فينا ابنك الرب يسوع طوباك أيتها العذرة. يا أم النور كم من آجر جاء في الآخر وأخذ الأجرة، وأنا المسكينات تتأخير طوباك أيتها العذرة. سلام لمريم والغبطات أنا وجميع من في هذه الحضرة، نصيح ونقول بأعلى الأصوات طوباك أيتها العذرة.